séminaires ou des compétitions internes national ولا international. déjà البارح عملنا الانفو سيشن نتاعنا على national robotics weekend. ننصحكم كان ما عندكمش فكره عليه تكونتاكتيو الامباسادور نتاعنا انه ديال درابلتي ديجا حاضر معنا، والا تشوفوا الباج نتاع ليفينمون. مازالت ريجستريشن محلوله، مازالت كي حالت عندها انهايرات ما عنديش برشا. اليوم باش نحكيو على لي بروتوكول دو كومونيكاسيون امباركي مع التريننج مانجر نتاعنا اسامه رميلي. ان شاء الله تعجبكم السيسيون. بون اسامه راهو مجربينه قبل بيرسونيلمون، نعرفو راهو يعرف يفسر بالباهي. ان شاء الله تعجبكم السيسيون. هذه واحده من اللمات العاديه في الريست شابتر نتاعنا. عادي ديما عنا لمات هكا، كل مره ناخذوا سوجي نحاولوا ناناليزيوه الكل ونحكيو على الديتيلز نتاعو الكل. دونك كي نبداو اسامه، يو ريدي؟ يس. دونك مرحبا بكم الكل، عسلامة. قبل ما نبداو سنقدم لكم روحي. أسامة رميلي، تريننج مانجر في 3 اسبري شابتر، élève ingénieur عامل système et logiciel embarqué ambiant et mobile. Donc l'abréviation c'est SLIM. Donc إن شاء الله اليوم راس شابتر باش نقدم لكم les protocoles de communication des systèmes embarqués. Donc est-ce que ça va, c'est visible hein? Ça va? C'est présenté, d'accord. Donc, en tant que last chapter, nous avons l'honneur de vous présenter les protocoles de communication du système embarqué. Donc, d'abord, نتعداو بالبلان تاع البريزونطاسيون. Bien sûr, قبل ما نبداو نحكيو على قبل ما ندخلوا في tout ce qui est technique تاع les protocoles de communication تاع les systèmes embarqués. Donc, نبداو بانترودكسيون باش نفهموا ساعه فما des principes qu'on doit passer par باش نجمو نفهموا les différents protocoles. Donc, هذيك أول حاجة نحكيو عليها l'introduction. Deuxièmement, باش نحكيو على le premier protocole de communication du système embarqué, c'est l'UART. Le deuxième protocole, en troisième partie, c'est l'I2C. Après, le SPI. Et finalement, je vais vous présenter le bus de communication CAN. Donc, نبدأ بالintroduction. Donc, قبل ما نحكيو على protocole de communication, شكون يعرف شو معناه protocole de communication؟ Donc, حلو لي ميكرو واي واحد عنده هكا ايدي، عنده ديفينيسيون تاع شو معناه protocole de communication الكل. هكا حلو لي ميكرو خاطر ما نجمش نشوف لي كومونتير. حد عنده فكرة شو معناها protocole de communication؟ tout ce qui est réseau, tout ce qui est des règles de communication. Voilà, صحيح, des règles de communication. Donc, le protocole de communication, un protocole de communication, c'est un ensemble de règles qui rendent les communications possibles. Les intervenants sont censés les respecter. علاش عملنا protocole de communication؟ على خاطر كما تعرفوا توا نحكيو à travers les technologies، وشاك تكنولوجي عندها un système bien déterminé، système نتاعها، وعندها كما نقولوا من داخل architecture bien déterminée، l'architecture réseau نتاعها. دونك عندها 4 réseaux نتاعها، عندها tout ce qui est support physique، donc نحكيو على paramètres physiques، نحكيو على tout ce qui est carte réseau، على les supports de transmission، donc paramètres physiques. كيف نحكيو على comportement d'un certain type de matériel، نحكيو على tout ce qui est le codage ou le cryptage ou le décryptage نتاع l'information اللي معناها باش نبعثوها ولا باش نقبلوها من عند الديستناسيون نتاعنا. كيف عندنا لي كوموند، دي تيب دو ميساج et les entêtes اللي فيهم كيما نلقاو معناها les informations à propos الداتا اللي جاتنا. Les protocoles de communication servent à كيفاش نقولوا معناها à standardiser. Ce sont des ensembles des règles, des standards باش اي سيستم في اي بلاصه في العالم يجب يحكي مع سيستم اخر. فور اكزومبل احنا مثال انا كي نمشي بلاد اخرى كي باش نحكي معناتها بالعربي في بلاصه نعرف في امريكا ولا في بلاصه اخرى مش باش يفهموني. دونك البروتوكول باش نحكي به انا هو لونجلي، سي لا لونغ انترناسيونال. نفس الحكايه هنا قاعدين نطبقوا فيها معناها في توسكي ريزو اي سبيسيالمون في لي سيستم امباركي. نجم نجيب سيستم انا اكس في سيستم اي وسيستم زد مش باش يفهموا بعضهم. علاش؟ على خاطر كل سيستم
عنده الكونستركتور نتاعو وعنده الاركتيكتور نتاعو. دونك صاروا معناتها دي كونفونسيون، صاروا فما حطوا دي ستاندارد دي ريغل qui doivent les respecter pour avoir معناها communiquer entre eux ويفهموا بعضهم. هذا d'une part. Donc d'autre part كي نحكيو على protocole de communication surtout au niveau du système embarqué باش نحكيو على transmission. Donc la communication on a trois types de transmission. La transmission simplex, transmission half duplex et transmission full duplex. نعرضوا فكرة على ولا أي idée على les types تاع les transmissions هذوما. أول transmission أول mode تاع transmission هي transmission simplex. Simplex كما نقولوا هي transmission c'est la plus simple. Et c'est que puissance واحد تصير معناها unidirectionnelle عندي المين فريم par exemple هذايا والمونيتور. Donc المين فريم باش تبعث داتا باش تبعث un message ولا une information vers le moniteur. Le moniteur n'a pas le droit باش يرجع un message. Donc تصير في sens واحد برك. Donc c'est unidirectionnel. Donc في sens واحد برك. Le sens inverse non ما تصيرش. نتعداو le deuxième mode c'est le mode عندنا المود half duplex. الهالف duplex هي كما تشوفوا هنا عندنا دو فلاش. لي دو فلاش هذوما دونك معناتها في لي دو سونس باش يصير في كومونيكاسيون معناها بي ديريكسيونيل مي الفرق بينها وبين الفول دوبلكس سي كو الهالف دوبلكس كيما نقولوا هذا بي سي 1 وهذا بي سي 2. دونك البي سي 1 هذا بي سي 2 دونك البي سي 1 باش يبعث انفورماسيون البي سي 2. البي سي 2 ينجم يرجع له انفورماسيون لما الكانال هذا يولي ليبر. C'est-à-dire معناها ليبر معناها سي كو البي سي 1 سي بون il a envoyé l'information vers le PC 2. بعد dès qu'il reçoit معناها l'information ينجم يرجع الميساج نتاعو. مي باش تصير معناها envoi et réception simultanée non d'une façon alternée. معناها البي سي 1 يبعث يكمل سي بون l'envoi نتاعو et après البي سي 2 يرجع له et ainsi de suite. Le full duplex c'est le même cas que le half duplex sauf que l'envoi et la réception tirent d'une manière simultanée. C'est que on envoie d'information et réception d'information en même temps. If par exemple انا نحكي مع صاحبي في التليفون انا نبدا نحكي يجمو يقص عليا. Donc هنا transmission simultanée معناها voilà معناها l'information تمشي هك وترجع هك d'une façon simultanée معناها. Donc au contraire من half duplex. Donc هذوما les trois types ou les trois modes de transmission par les données surtout برشا هذوما نستعملوهم في الدومين تاع الريزو spécialement في les systèmes embarqués نتاعنا. نحكيو على protocole de communication du système embarqué. Donc نحكيو معناها احنا هنا باش نعملوا liaison ما بين différents systèmes embarqués. معناها les systèmes embarqués كيفاش نحكيو بينات بعضهم باش يعملوا partage d'informations بينات بعضهم etc. Par exemple كما التصوير هذا donc il illustre الشيء هذا. Par exemple عندنا une carte Raspberry عندنا 3 cartes Arduino. Donc هنا كما تشوفوا c'est que l'importance نتاع protocole de communication c'est que il معناها يعمل standardisation نتاع الكومونيكاسيون. Par exemple هنا عندنا deux constructeurs qui sont معناها différents جملة. عندنا الراسبيري باي وعندنا الاردوينو معناها كل واحدة من نوعها. à travers le protocole de communication نشوفوه من بعد اللي استعملناه هذا ما بين اللي هو البروتوكول دو كومونيكاسيون تاع I2C نشوفوه من بعد c'est que معناها نجمنا نعملوا كومونيكاسيون ما بين كارت راسبيري et les 3 cartes Arduino. Même حتى les cartes Arduino يجمعوا يحكيوا بينات بعضهم à travers ce protocole de communication اللي هو I2C. إن شاء الله نحكيو عليه en détail. Donc هذه هي l'avantage نتاع protocole de communication في السيستم embarqué. كيف هنا les protocoles de communication معناها نتاع السيستم embarqué مش برك نستعملوهم entre cartes. هنا entre Arduino و راسبيري نو زاد كيف نجموا نستعملوا
une carte Arduino ou un protocole de communication bien déterminé, نستعملوه باش معناها que la carte puisse معناها se connecter avec les autres capteurs. Par exemple, هنا عندنا les différents capteurs هذوما كيما ال LCD ou le BME et les autres. Donc هنا même حتى les protocoles de communication هذوما تنشوفوهم زاد من بعد c'est que il facilite la transmission des données ou même حتى le vitesse est plus rapide et plus améliorée. Donc, كيف زاد البروتوكول de communication هذوما اللي باش نشوفوهم زاد يستعملوهم dans le monde professionnel surtout au niveau معناها des voitures etc. في الdomaine de l'aviation, l'aéronautique, domaine médical etc. Donc باش نشوفوا ان شاء الله l'UART, l'I2C, l'SPI et le CAN. Donc نبداو le protocole, le premier protocole de communication هو l'UART. Donc c'est l'abréviation تاع l'Universal Asynchronous Receiver Transmitter. Donc l'UART, donc il se caractérise par la communication série. Mais أهم حاجة c'est que on a deux types de communication ça قبل كل شيء, les systèmes embarqués ou même حتى في les ordinateurs من الداخل. كي نحكيو على الاركتيكتور دي زورديناتور شكون يقول لي شنو هو التيب نتاع الكومونيكاسيون الاخرى؟ عندنا كومونيكاسيون سيري عندنا كومونيكاسيون خلي الميكرو ليل باردون ما سمعتكش انا ليل عندنا الكومونيكاسيون سيري وعندنا لا كومونيكاسيون باراليل. قول قال شنو هي الديفيرونس ما بين لا كومونيكاسيون سيري و الكومونيكاسيون باراليل؟ دونك كما تشوفوا التصويره هذه بالضبط. Donc, la communication parallèle, c'est que on a des bus qui sont parallèles. Chaque bus est un bus. Donc, il y a des données. Donc, par exemple, si on a un fait data, on fait 1, 1, 0, 1, 1. Les ondes parallèles, ال 1 هذايا باش تبعث في بيس وحده، وال 1 هذا باش تبعث في بيس وحده. كيف الزيرو هذايا باش تبعث في البيس هذايا. ال 1 هذايا باش تبعث في البيس نيميرو 4 هذايا. هذه concernant les ondes parallèles. Par contre, pour les liaisons série, non. C'est pas le cas معناها نتاع les liaisons parallèles. C'est que هنا les informations seront envoyées vite les unes après les autres. Les bits sont envoyés voilà, les unes après les autres. Par exemple, هنا ال 1 هذايا باش تبعث ساعة واحدة باش تعدل 1. C'est bon, on sait le 1, بعد باش تعدى 0, ال 1 هذا الثاني. بعد باش تعدى 0, بعد باش تعدى ال 1 هذا, بعد باش تعدى ال 1 هذا. باهي. هنا معناتها هنا أول حاجة صار نلاحظوها نقولوا سي كو هنا المثال باش نبعثوا الباكي هذايا يشد لنا أكثر وقت من اللي باش نبعثوا الباكي هذايا. وي سي فري. مي علاش عملنا ليزون سيري؟ علاش لي سيستيم امباركي يخدموا بالليزون سيري؟ دونك الكيستيون تاعي هذايا باش ما يصيرش كونفلي معناها تدخل بعضها. لا علاش تعملنا ليزون سيري؟ لي سيستيم امباركي هي الريبونس هي كاركترستيك مهمه في لي سيستيم امباركي كيما نقولوا تدخل في ديفينيسيون تاع سيستيم امباركي. تاي ورابيديتي فوالا مش رابيديتي انا حاجه صحيح هي التاي. في ليزون باراليل par exemple انا باش نبعث باكي مثال فيه 8 بيت مثال السيستم تاعي فيه 8 بيت دونك سي كو يلزمني 8 بيت معناها 8 بوس اون باراليل 8 بوس اون باراليل ياخذوا لي برشا اسباس في ان سيستم امباركي بور كو انا ان سيستم امباركي اللي كاركتيريزي ساعه اول حاجه بالطبيعه بالاوتونومي الكلاسي نتاعو والطون دو ريبونس والطون دو كالكول الحكايات هذيك الكل كيف زاد اللي كاركتيريزي بالتاي ان سيستم امباركي خاطر ينجم يكون امباركي من حتى في سمارت واتش في وسط تابلو دو بور اورديناتور دو بور تاع كهرباء في وسط تليفون في وسط نعرفش انا تابلو اورديناتور دو بور تاع طياره دونك كي باش نخدم انا بليزون باراليل باش تاخذ لي برشا اسباس دونك هكاك ما نجمش نعمل انا ان سيستم امباركي كي معناها صغير ونجم نحطه في اي بلاصه على هذاك هو اسمه امباركي ديجا معناها ديجا موجود في وسط حاجه اخرى دونك هذاك في لي سيستم امباركي ديما نلقاو ليزون سيري دونك les protocoles ان شاء الله بنشوفوهم الكل اليوم اللي هما معناتها se caractérisent par la communication série.
L'UART, donc, il se caractérise aussi par 3 fils de connexion. Donc, les 3 fils, Roma, TX, LX, MAS. Donc, je vois en détail. Donc, le TX, c'est pour la transmission, le LX, c'est pour la réception et le MAS. L'UART, c'est un protocole de communication qui est full duplex. Je m'en ai un full duplex. La communication Bidirectionnel. dans les deux sens. Ouais, bon, dans les deux sens, حتى الهارد duplex c'est في bidirectionnel. Dans les deux sens. Simultanément تصير. Exactement, صحيح, voilà. D'une façon simultanée. معناها الريسبسيون والترانسميسيون يصيروا في نفس الوقت. Et aussi, l'UART, il se caractérise par que c'est un protocole asynchrone. Je m'en ai asynchrone. Je connais un protocole synchrone et asynchrone. C'est une différence binaire. Pour le protocole synchrone, c'est qu'il est synchronisé. Je m'en ai synchronisé. C'est que, à part LTX, donc, à part LTX ou LRX ou le MAS, نلقاو زاد فيل اخر مثال تلقاو اسمه SLK سي هو كيما نقولوا الفيل تاع l'horloge. معناها l'envoi ou la réception تاع données il est synchronisé par fréquence d'horloge. l'UART هنا ما عندوش ماهوش مربوط مع fréquence d'horloge donc il est asynchrone. Donc dès que نلقاو كلمة asynchrone c'est qu'il n'y a pas une fréquence d'horloge ولا un signal d'horloge باش يبدا معناها يخدم en même temps مع l'envoi ou réception تاع les données. Quelquefois, des protocoles de communication entre les systèmes embarqués qui sont synchrones. Donc, l'envoi et la réception par les données sont synchronisés avec le signal d'horloge. En détail. Mais les 4 caractéristiques les plus importantes de l'UART. Le protocole de communication, l'UART. Donc, je trouve en plus de détails. باش تصير هنا l'envoi ou la réception تاع les données le protocole de communication UART. Donc نشوفوا معناتها une petite animation كيفاش les données باش يتبعثوا وكذا. Donc كما قلنا c'est que le protocole UART عنده 3 fils de connexion. عنده le RX c'est pour la réception, TX pour la transmission et le GND c'est pour MAS. Donc هنا نبداو بالماس. Donc le fil en noir هذايا en noir voilà هذايا c'est le MAS كما تشوفوا مربوط في البين GND هي الماس نتاع كارت لي 2 كارت اردوينو. الكارت اردوينو دونك لي بين نتاع الكارت اردوينو اونو باغ اكزومبل انا اكزومبل هنا اردوينو اونو. لي دو بين اللي فيهم معناتها كي سيبورت هالبروتوكول دو كومونيكاسيون هذا اليوارت اللي هما البين نيميرو 1 البين نيميرو 0 كيما تشوفوا زاد هنا. دونك البين نيميرو 1 فيه تي اكس معناتها هذاك راهو باش يعمل ترانسميسيون معناتها لانفورماسيون معناتها باش تخرج من البين نيميرو 1. اور كو البين نيميرو 0 فيه ال اكس دي ريسيفر داتا. دونك غاديك باش تصير الريسبسيون تاع الدوني معناتها الدوني باش تجي تدخل من غاديك كيف في الكارت اردوينو الاخرى. دونك هنا ساعه قبل ما نشوفوا الانيماسيون كيفاش تصير معناها الانفوا والريسبسيون تاع لي دوني ايجا غنفهموا كيفاش صارت ليزون معناها ما بين لي دو كارت. كان تلاحظوا هنا يا جماعه البين نيميرو 1 اللي هو تي اكس كتبتوا فيها بالكدا اللي هي معناها الفيل هذايا اون روج هذايا وين ماشي. دونك نخرج من تي اكس نتاع الكارت الاولى نمشي نلقاه مربوط بالار اكس نتاع الكارت 2. كيف هنا التي اكس نتاع الكارت الثانيه نلقاه مربوط بالار اكس نتاع الكارت الاولى. مي سي نورمال بويسك خاطر انا هنا بعثت انفورماسيون بعثت اون داتا هنا. دونك هنا باش تجيني هنا عباره معناها هو الريسبسيون باش تصير هنا. Donc l'information خرجت من الترانسميسيون مش تخرج l'information وجات هنا في البارتي نتاع الريسبسيون. Donc la deuxième carte elle va recevoir l'information. C'est pour ça معناها ربطنا الفيل هذايا بالار اكس. من بعد دي كو تجي هي انفورماسيون باش ترجع انفورماسيون اخرى ولا باش ترجع ان ميساج. دونك الميساج باش يخرج دونك يخرج من البين نيميرو 1 اللي هو تي اكس بالطبيعه باش يمشي الار اكس نتاع الكارته الاولى. دونك ديما في الكومونيكاسيون UART التي اكس يتربط بالار اكس والار اكس يتربط بالتي اكس. دونك تو باش نتعدى باش نشوفوا انتي انيماسيون باش تفهموا كيفاش الكومونيكاسيون فول دوبلكس كيفاش تصير.
كما تشوفوا هنا عندنا deux paquets معناها ولا deux informations qui vont être envoyées ma les deux cartes, échanger mes deux cartes. Donc كما تشوفوا هنا c'est la communication full duplex. Juste à côté. Voilà. Donc هنا صارت d'une façon معناها simultanée كما تشوف نعاود simultanée. Voilà هذا قاعد يخرج وهذا قاعد يجي زوز simultanément صارت. Or que في الهالف duplex non. الهالف duplex c'est que الميساج الاولاني تبعث وحده يوصل ومن بعد يخرج الاخر يمشي. دونك كما قلنا c'est full duplex. Donc, est-ce qu'à ce niveau, maintenant, ça va? Pas mal de questions, remarques? Allô, allô le micro. Non, c'est clair, c'est bon. Ok, bien. Bien sûr, qui n'active على الإيوات وكما شفت وكما قلت لكم معناها فما انفورماسيون قاعدة تبعث من كارت لكارت ولا بون مش كسوا حتى من كارت لكارت معناها من أي سيستم لأي سيستم يستعمل بروتوكول دو كوميونيكاسيون إيوات. دونك ما نجموش نحكيو على الإيوات ما نحكيوش على الترام دو دوني نتاع الإيوات. هنا باش نحكيو على دونك الترام نتاع الدوني نتاع الإيوات ومش الترام. دونك احنا ريالمون باغ اكزومبل باش نبعثوا احنا ريالمون باش نبعثوا انفورماسيون من كارت لكارت كيفاش تبعث معناها سو فورما بينير. معناها فورما بينير معناها 0 1 دونك ماشي اور كو نبعثوا الانفورماسيون هو ريالمون راهو الانترن نتاع السيستم يعمل يزيد معناها دي بيت اخرين معناتها فما دي بيت نتاع توسكي معناها ديتيكسيون ديرور برشا حاجات اخرين يزيدهم ويتبعثوا. بون احنا ما نفيقوش بهم. دونك هنا كيما تشوفوا هي التخام نتاع الدوني نتاع البروتوكول دو كوميونيكاسيون URL. مي اللي با كومبليكي نديوها بشويه بشويه تفهموني. التخام نتاع الدوني نتاع البروتوكول URL شعنا عندنا كيما نقولوا ليتا داتونت. ليتا داتونت سي كو هذايا كي نقولوا احنا باغ اكزومبل الكارت اللي اون ريبو معناها ما فماش انفوا نتاع انفورماسيون خلينا نستنى. دونك هنا النيفو 1 دونك هنا عندنا ان لوجيك معناها هيك فوالا الكور طالع كان جات يغد هذا مش باش نعرف انا سي بون باش يصير الديبار نتاع لونفوا نتاع لانفورماسيون دي كون هو اللي قبل فما برشا معناها هنا تلقاها كلها مقسمه دونك تلقاه معناها او نيفو هاي او نيفو ولا او نيفو دي كو يجيني بيت زيرو هنا ان بيت 0. دونك نعرف سي لو بيت دو ديبار هذا يسمى لو بيت دو ديبار سي كو نعرف راهو وقتها باش يصير الديبار نتاع انفوا نتاع انفورماسيون فير معناها سيستم اخر. دونك البيت دو زيرو هذا كيما نقولوا هو اول بيت pour indiquer c'est que voici le départ l'envoi de l'information. Et après نتعداو عندي 1 2 3 4 5 6 7 دونك عندي 7 بيت دو دوني هذوما. نجي نكتبهم معنا هنا بيت 1 1 0 0 0 0 et 1. واش قال لي هنا exemple transmission de la lettre C. هنا السيد عم كتب lettre C وبعثها. دونك الكود اسكي نتاع سي هو 43. 43 هنا نجمو نحسبوها احنا كيفاش طلعت هنا. دونك عندي هنا فوالا عندي دونك 1 1 43 دونك عندي 0 فوالا دونك الترام هذيك كيف نحسبوها الترام هذه الترام تاع الدوني نتاعي فوالا ديبار فوالا 1 2 3 4 5 6 7 دونك عندي 8 بيت هنا نتاع لي دوني نتاعي اللي هي تمثل 43 نتاعي اللي هي الكود اسكي نتاع لونغاج سي نتاع باردون لا لتر سي. بون هنا فما صارت كونفرسيون هذيك تنجمو ترجعوا لها تشوفوها تلقاوها في الانترنت كيفاش تعمل كونفرسيون ما بين الكاركتر سي ماجوسكول فير الكود اسكي. بعد ما بعث الدوني نتاعو احنا ريالمون في بالنا بعث جوست الدوني اور كيما تشوفوا بعث بيت دو ديبار كيف بعث بيت دو باريتي. بيت دو باريتي اللي هو هنا 0
Donc, c'est pas convention في السيستم يجب يكون bit de parité يجب يكون 1 يجب يكون 0. Donc, هنا ما تركزوش مع برشا خاطر كيفكروا ندخلوا في البلوس دو ديتاي أحسن. Mais c'est que la fonction تاع البيت هذا c'est pour la détection d'erreur. هذا كيما نقولوا détection d'erreur, mais فما d'autres mécanismes de détection d'erreur. Mais هذا le plus utilisé في le système UART, le protocole de communication UART. Donc, dès que نرجع niveau high, niveau 1, c'est que c'est bon. Voilà, je vais arrêter la transmission. Donc, un des bits de stop. Dès que نرجع 1, c'est bon. Donc, 1, donc ça va. C'est que la transmission, ça va. نجم أنا بعد نعاود نبعث انفورماسيون أخرى. كيش نبعث انفورماسيون أخرى شنو باش يصير هنا؟ أيوا راك نرجع من الأول معناه. دونك باش ترجع هنا حتى نهبط للزيرو للبا نيفو زيرو. pour indiquer c'est que معناتها عندي بيت دو ديبار هنا ونرجع نعاود نبعث انفورماسيون تاعي مرة أخرى. دونك هذه هي الترام دوني نتاع البروتوكول دو كوميونيكاسيون UART. باهي. شكون عنده كيستيون هنا؟ يا جماعة. J'imagine tout est clair, c'est bon. اوكي. البيت دو باريتي كيفاش نجم تعرفوا وقتاش يبدا 0 وقتاش تبدا 1؟ باهي. البيت دو باريتي هنا ولا هو الساعة معناها يقول لك اسكو لا ترانسميسيون هنا باش تكون امبير ولا بير. كاين قال لك لا ترانسميسيون بير تجي تحسب لي 1 معناتها في النيفو او تجي تحسبهم. هنا باغ اكزومبل عندي 1 2 3 ولا عندي هنا 3 اش معناها 3 معناها البيت دو باريتي نحط 0 معناها ils sont pas pairs donc ils sont impairs 3 donc 1 2 3 impair. donc le bit de parité نحط 0 0 معناها impair كي نحط 1 معناها ils sont pairs. nombre دي 1 اللي موجودين في الترام تاع الدوني دونك 1 باغ اكزومبل هنا كي جا عندي باغ اكزومبل هنا كي جا عندي 1 اللي احسبها 1 والخط الاحمر هذا جاي au niveau او هنا دونك باجي نحسبها 1 2 3 4 هنا عندي 4 1 4 لي بير دونك هنا 0 باش تنحى مش باش تحط 0 باش تحط 1. سامحني بلاي. وي. تبقى صفر اما يعني فما ايرور في بالي. هذاك علاش في بيت دو باريتي مش بتاع لي زيرور. اي فوالا نتاع لي زيرور تبقى صفر معناها تبقى صفر والانديك فما اون ايرور هكا. الانديك فما تنقول لك كيفاش هو اكزومبل هما علاش عملوا بيت دو باريتي. باغ اكزومبل نجم انا باش نبعث لك اللي كنت انفورماسيون انا بعثت لك الانفورماسيون هذيا جست نرجع على بعثت لك الانفورماسيون هذيا 1 1 0 0 1 0 انت في السيبور تاع الترانسميسيون صار فما شونجمون في الدوني ما جاك مثال 1 1 0 0 0 0 نخليوها 1 دونك انا بعثها من في البيت دو باريتي بعث معناتها معها 1 سي كو البيت دو دوني سون بير عندي 4 1 انت كي جيت تعمل الواحد لقيتها 0 حطيت لك 0 سي كو هنا فما بروبليم سي كو لانفورماسيون معناتها انا با غاردي لانتيغريتي نتاعها معناها صار فما شونجمون من الداخل في وسطها. هنا البيت دو باريتي معناتها il indique si l'information اللي تبعثت بدلت ولا ما تبدلتش. mais elle n'est pas efficace. علاش elle n'est pas efficace؟ par exemple انا هنا par exemple نجم نعمل ايرور من نوع اخر. شوف par exemple هنا عندي 1 1 0 0 1 0 1 هنا عندي 1 2 3 4 هما سون بير. نجم انا ال1 هذايا انا نعطيك الانفورماسيون هذايا اوركو انت جاتك هاك ما جاتكش 1 1 0 0 1 0 1 جاتك هاك هذايا جا 0 وال1 هذايا جاي ولا لك هنا تقلب ولا هنا في التروازيام اوردر. هنا انت باش توصل لك بيت دو باريتي 1 اوركو لانفورماسيون يفوس معناها هنا شوف عمل هنا صحيح النومبر دو 1 اي بير مي لانفورماسيون تبدلت دونك 1 2 3 4 هنا نحط لك 1 بيان سور خاطر مش باش يسلق بها خاطر ديجا عنده 4 1 دونك سي بور سا سي كو لو بيت دو باريتي ني با افيكاس
Donc, il y a d'autres mécanismes de détection d'erreur à l'acquisition. Je vois. أسامة عندك question في Oui. الشات. مهدي قال لك donc la corruption touche bien des nombres impairs. ما سمعتكش أنا؟ قال لك مهدي donc la corruption touche كان les nombres. تسمع فيا؟ نسمعك صوتها oui. قال لك مهدي donc la corruption touche كان les nombres impairs. La corruption touche que non. Oui. هنا bien sûr oui. هنا شو راهو but de parité هذايا but de parité هذايا c'est pour dire est-ce que l'information اللي وصلتك est-ce que هي بيدها ولا مش هي بيدها mais معناها مش هي بيدها 100% معناها حتى في لي سيستيم امباركي في اللوار ما نستحقوش كيما نقول مانيش نبعثوا معناتها اون انفورماسيون كي سونسيبل انفورماسيون فيها برشا دي ديتاي هكاك خاطر كل ما تبدا الانفورماسيون كي سونسيبل وفيها برشا دي ديتاي هكاك يكثروا لي زيرور هناك باش نبعثوا معناها جوست امبولسيون فيها انفورماسيون معناها ني با فريمون امبورطونت دونك سي بور سا استعملنا البيت دو باريتي هذا اللي هو لو ميكانيزم تاع ديتيكسيون ديرور كيما نقولوا ني با فيابل مي il répond aux besoins dans l'UART. وهنا كما نقولوا البيت دو باريتي هذايا اللي معناها فيكسي بار لو كونستركتور راهو هنا معناتها اي مثال الكارت الميكرو كونترولور كي باش تشريوه ولا سيستم كي باش تشريوه قبل ما تستعملوه قبل ما تفهموا كيفاش يصير في الUART تدخل الشيت نتاعو معناها الدوكيمون تكنيك نتاعو يدخلوا الدوكيمون تكنيك خاطر هما لي زانفورماسيون هما ينجموا يتبدلوا باغ اكزومبل هنا انا عندي بيت دو ستوك عندي مثال بيت دو ستوك اللي فيه برك عندي بيت دو ستوك باركو فما في دي سيستم اخرين تلقاه اشتر بيت معناها اشتر وحده اشتر بيريود مش بيريود كامله باركو فما في دي سيستم اخرين تلقاه دو بيريود في عندك بيت دو ستوك دونك شاك سيستم وعنده لي سبيسيفيتي نتاعو التكنيك نتاع الUART. اسكو سافا؟ اي ديجا قالك ميرسي. ميرسي. Merci Inès. نتعداو دومين d'application وين نلقاو الUART. Mais je crois c'est que كي شفتوا الكونكتور هذايا عرفتوا شنو هو شكون يقول لي شنو كونكتور شنو هذا فوالا هذايا كونكتور هذايا لو بور هذايا سو لو بور في جي ا اللي احنا نستعملوه تو جينيرالمون بور معناها ليزون ما بين الاورديناتور ولا الفيديو بروجيكتور ولا كسوا ولا بون الفيديو بروجيكتور نستعملوه جينيرالمون اللي هي تسمى la communication RS-232. Donc, l'UART généralement utilisé dans la communication RS-232. Ça m'a connecteur RS-232. Donc, كما تشوفوا هنا البور في جي ار اللي نستعملوا فيه ديما معناها يخدم بالبروتوكول دو كوميونيكاسيون UART علاش كما تشوفوا في البين نتاعو عنده بين RX et بين TX. دي كو تلقاو TX RX معناها راهو سي UART. ما تقعدوش تشوفوا في الفلبين اخرين سو معناها دي زوبسيون اخرين وعندهم بيان سور لا ماس جي ان دي كيف هنا في الكونكتور هذا فوالا عنده ريسيفر داتا ترانسميت داتا دونك ار اكس دي اكس وبيان سور عنده الماس دي كو تلقاو لي تروا بين هذوما ديريكتومون راه سي معناتها يوتيليز لو بروتوكول UART. نتعداو توا لي زافونتاج لي زانكونفينيون تاع البروتوكول دو كوميونيكاسيون UART. الUART كيما شفتوا معناتها ما يتكلفش ياسر ني با شير. علاش ني با شير؟ بويسكي معناها يوتيليز سولمون 3 بين دو كونيكسيون اللي هما ال RX و TX والماس. Par contre عنده لي زانكونفينيون. Les inconvénients c'est que il est assez long. Il n'est pas rapide par rapport en comparant مع les protocoles de communication اللي نشوفوهم I2C ou l'SPI بعض والكلام ce sont plus rapides par rapport à l'UART. L'émetteur et le récepteur doivent être configurés de manière identique, mais هنا كي نحكيو doivent être configurés de manière identique donc نرجع لكم هنا على trame de données.
دونك كيما قلت لكم ترام دو دوني هذايا في ان نومبر دو بيت نتاع لي دوني. باغ اكزومبل هنا البيت دو دوني نتاعنا اللي كودي سور 7 بيت، دونك يلزم ال 7 بيت تكون معناتها تعمل كونفيغوراسيون تاع سيستيم كيما اللي باش يبعث كيما اللي باش يقبل. الكونفيغوراسيون نعملوها نحطوها سور 7 بيت كيما عند اللي باش يبعث كيما في الكارت اللي باش تقبل، لازم يكونوا زوج كيف كيف. دو ميم البيت دو باريتي هذايا لازم يكون كونفيغوري نفسه هو على اللي باش يبعث لانفورماسيون واللي باش يقبل لانفورماسيون. خاطر باغ اكزومبل انا هنا عندي فوالا كيف كيف. زاد نفس الحكايه في اسمه في الفيتيس دو ترانسميسيون. الفيتيس دو ترانسميسيون نتاع لي دوني نتاعي في اليوارت. انا في اليوارت نجم نتحكم في الفيتيس دو ترانسميسيون نتاعي اللي هي انتر بارونتيز اون بويتس، معناها بيت بير سكند. دونك هنا واش معقول معناها ما نجمش نعمل انا نجي في الكارت نرجع هنا فوالا في البريمير كارت هذايا نحط مثال انا 11500 ونجي نحط هنا 9600. هنا الكوميونيكاسيون مش باش تصير. هنا اصلا تجي تعمل بروغراماسيون تاع كارت اردوينو نتاعك مش باش يقبل الانفورماسيون اللي جاتك من كارت اردوينو الاولى. دونك ما تنجم ما تخرجلكش ايرور. دونك تجي تشوف المشكله شنو هي تبدل ترد هذايا 11500 كيف هذايا الكوميونيكاسيون تولي تمشي لك وسافا. دونك فما دي بارامتر تاع كوميونيكاسيون يلزم يكونوا زوج كيف كيف، مش ديفيرونس بيناتهم. دونك كيما تعمل كونفيغوراسيون في الكارت 1 نفسها هي لازم تعملها في الكارت 2. اي ديفيرونس صغيره ما تصيرش الكوميونيكاسيون الترانسميسيون تاع الانفورماسيون تاعنا. Troisième inconvénient, c'est que comme l'horloge n'est pas transmise, donc le récepteur ne sait pas quand commence et quand finit la transmission. On ajoute des bits, et surtout, on ajoute des bits start-stop pour que le récepteur puisse se synchroniser. Et maintenant, زدنا des bits start, voilà, اللي هو البيت de départ, اللي هو البيت de start, وعندنا البيت de stop. Maintenant, c'est pour معناها dire au récepteur c'est que معناها راهو كملت الانفورماسيون تاعي وانا نبعث له بيت دو ديبار ولا بيت دو ستارت اللي هو زيرو، سي كو راني باش نبعث ولا باش تجيك انفورماسيون اللي هو احنا كي نزيدو هنا دو بيت التايم تاع الانفورماسيون معناها اللي باش نبعثوها باش يزيد. بار اكزومبل نعطيكم اكزومبل جو دي نابورت كوا. بار اكزومبل كانت انفورماسيون نعرف انا مثال التايم تاعها 1 اوكتي باش يولي نعرف انا مثال 1 اوكتي 1.2 اوكتي. دونك هنا فما ديفيرونس في التايم. هنا بون هنا باش تاثر خاطر دو بتيت تاي. مي كي نحكيو ساعات على نحكيو على دي سيستيم طون ريال. اش معناها سيستيم طون ريال؟ معناها اك ترف روتار ولا ترف طون تقعد تستنى سيستيم كريتيك. باغ اكزومبل نحكيو على سيستيم تاع فريناج تاع كهرباء ولا تاع في الدومين تاع الايرونوتيك في الطياره. الطون ريال سي معناها سي كريتير كي بلو امبورطون تري امبورطون. دونك سي بور سا معناتها انكونفينيون هذا بالنسبه للوارد. سي كو عندنا دو بيت معناها كومبليمونتير ولا مزايدين. Donc, comment après, c'est que une grande partie d'applications nécessite la communication entre plusieurs composants. Mais le HART, ici, une communication HART, elle sera faite entre juste deux composants, entre deux systèmes. Un système, il communique avec 4 autres systèmes ou bien 5 autres systèmes le protocole UART. Non, je ne sais pas, mais par exemple, في السيستم تاعنا هذا شوف عن composants 1 2 3 4 5 6. Donc l'inconvénient c'est que انا باش نجم نحكي مع هذا وهذا سي كو يلزم نعمل هذا وحده نربطو هذا وحده باليارت هذا وحده باليارت كيف هذا نعاود نربطو هذا وحده باليارت وهذا وحده باليارت. سي كو هنا بالحق معناها فيها سيستم امباركي سي معناها باش تاخذ برشا اسباس واصلا معناها يولي فما برشا طون داتونت كبير وطون دو ريبونس يولي ياسر. دونك عندنا بليزيور. دونك لاكونفينيون الاولى سي كو عندنا بليزيور فيل بروغراماسيون كومبليكي وي كل ما يكثروا عليك. دونك هنا يلزم تعمل كونفيغوراسيون ميم كونفيغوراسيون في الكومبوزون 1 كيف في 5 في 6 في 3 في 4. aussi composant 1 et composant 6 veulent communiquer. composant 1 و 6 يحبوا يحكيوا مع بعضهم. هنا impossible. communication باش تصير ما بين composant 1 و 6 سي impossible. خاطر ما ينجمش يتعدى بالكومبوزون 2 بالكومبوزون 3 و 6 نو. هنا تولي ماش نحكيو على كيفاش نقولوا احنا معناها confidentialité ولا فما ريزون دو سيكوريتي هنا معناتها كيفو ريسبكتي.
C'est l'information de le composant 1 à 6. Le UART, l'architecture c'est impossible de le faire. C'est pour ça, je vais نحكيو على I2C. هو Integrated Circuit. Donc I2C هذايا حلنا المشكلة هذايا. المشكلة c'est que نجمو معناها نعملو communication ما بين plusieurs composants. تحطو قناة composants. I2C كما قلت لكم قبل les protocoles de communication معناها embarqué الكل اللي هما تصير communication série. تقبل. I2C c'est que les half duplex ماهوش full duplex كيما l'UART. Non, parce que le duplex, la réception ou l'envoi de données sur d'une manière alternée. Sur l'envoi, dès que l'envoi est sur la réception de données. Les deux, à la même fois, non, ne tirent. Mais le protocole c'est que les synchrones. Synchrone, voilà, synchrone, c'est que l'envoi de les données ici. Avec synchronisation de l'ouest, de signal d'horloge. Le protocole avait fait 3 fils. Le SDA, qui est serial data, c'est la ligne où nous cherchons les données internes. Le SCL avait SCL, il est le clock. Donc c'est pour ça qu'on a synchrone. Donc là, tout ce qui est signal d'horloge et bien sûr le masque. Donc, كما نشوفوا هنا الديفيرونس ما بين التصويره هذه والتصويره هذه. شوف كيف هنا معناتها التصويره فيها بليزيور بوث معناها اللي هنا كيما معناتها تعمل بروغراماسيون باش تعمل السيستم هذا سي تري ديفيسيل ويلوكوب معناها من بلاس معناها انورم. دونك هذه التصويره هذه باش نشوفوا شنو بالحق فما ديفيرونس كبيره. فما ايفولوسيون تعملوا البروتوكول I2C صارت ايفولوسيون كبيره لي سيستم امباركي سورتو او نيفو تاي et au niveau communication dans les différents systèmes. Un système embarqué, il a la possibilité de communiquer avec d'autres systèmes. Plusieurs systèmes. Moi, je suis مش حتى 10 يجي حتى 20 système يحكي. هنا دونك عندنا ليني SDA وليني SCL. هذه ليني كومون معناها الكل معناها كومبوزون كل وليني SCL كيف ليني كومون معناها الكل اللي هي الليني تاع l'horloge. Donc, il y a un signal data, ligne de données bidirectionnelle. Donc, on a ici l'envoi ou la réception en finance lock. Pour le SCL ou le signal clock. Là, on a parlé de I2C, on a parlé de maître ou esclave. Voilà, comment tu parles esclave. معناها maître ou معناها esclave. حسب رأيك شنو هي الديفيرونس بيناتهم؟ شنو هي الديفيرونس ما بين الزوز؟ maître و esclave. معناها بيس متريس والاخرى نقولوا نحن اسكلاف اللي باش تعطي الريزلتا ولا هاي قربت. بون الماتر هو اللي باش يبعث لي دوني والاسكلاف اللي va recevoir لي دوني لانفورماسيون. هنا في الاي سي نجمو معناها نلقاو بليزيور ماتر اي بليزيور اسكلاف. كيما نجمو نلقاو ماتر واحد برك بليزيور اسكلاف. كيما نجمو نلقاو بليزيور ماتر واسكلاف واحد برك. باهي La question qui se pose, c'est que أنا قلت كل متر باش يبعث انفورماسيون ل 6 كيفاش ديريكتومون باش تمشي ل 6 كيفاش باش يعرف اللي فما كومبوزون 6 معناها كومون il va adresser le composant 6 تنجم تتعدى ل 2 تنجم تتعدى ل 4 تنجم تتعدى ل 5 هنا حسب رايكم كيفاش راهو نقربوا برشا مربوطه باليد مربوطه باليدين نتاع السكلاب فوالا اي هي ادريس هنا كل اسكلاف هنا عنده ادريس كيما الادريس اي بي في لي ماشين معناها كي نحكيو في لي جينيرال دونك هنا كل كومبوزون كل سيستم امباركي عنده ادريس باغ اكزومبل كومبوزون 2 هذايا كابتور هذايا عنده ادريس هايك 0x 68 الاسم كومبوزون 6 عنده ادريس اخرى كل واحد عنده ادريس دونك لو ماتر كي فا s'adresser l'esclave نتاعو بالادريس يحط l'adresse X donc l'information va être envoyée vers l'adresse هذيك. Donc c'est ça l'information elle ne tire collision par les informations ou directement l'information تمشي لل X مش ل Y. Donc هذا l'avantage نتاع I2C. Le bus de communication avec I2C عنده 4 modes.
نتاع كيما نقولوا فيتيس دو ترانسميسيون نتاع لي دوني. فما المود الاولى اللي هي مود ستاندار اللي هي 100 كيلوبيت بير سكند. فما المود فاست 400 كيلوبيت بير سكند. فما المود فاست بلس اللي هي 1 ميجا بيت بير سكند. وفما الهاي اللي هي نلقاوها في لي سيستيم دون ريال هذايا اللي هي 3.4 ميجا بيت بير سكند. دونك هنا عندنا 4 مود اي دو سي 4 فيتيس عندنا. باهي هنا فما بروبليم. صحيح عندنا 4 مود اما انا قلت اي دو سي سي كو تنجم تصير ليزون يجمع يكومونيك مع دوطر سيستيم لي ديفير سيستيم. اما كل سيستيم عنده مود نتاع مود معينه. باغ اكزومبل لو سيستيم الاول عنده يخدم بالمود ستاندار، السيستم الثاني يخدم بالمود فاست، والسيستم الثالث يخدم بالمود هاي سبيد. اي دونك هنا كيفاش باش تصير العمليه؟ سون فو حسب رايكم. هنا باغ اكزومبل عندي البيك هذايا المتر ديسكلاف. دونك باغ اكزومبل لو بيك 16 هذايا 866A peut travailler dans le mode high speed اللي هو هذايا يخدم بالهاي سبيد. هذا يخدم بالهاي سبيد. الدي اس 1307 هذا يخدم بالمود ستاندار. 1631 يخدم بالمود فاست. اقوى واحده فيهم هي الهاي سبيد، اقل واحده فيهم هي ستاندار 100 كيلو بيت بير سكند نورمالمون. المود فاست هي معناتها اللي تجي بيناتهم. سلون فو حسب رايكم توا شنيا المود معناها ادوبتي هنا في السيستم هذايا معناتها دونك في انو مود باش يخدم هنا ما ينجمش يستعمل 3 مود. فوالا صح مود ستاندار. Donc, c'est l'élément le plus long qui impose la fréquence de l'horloge de bus et de C. Donc, l'élément اللي عنده الأقل vitesse هو معناتها المود نتاعو اللي باش نتبعوها. خاطر كان هكاك كي نتبعوا الهاي سبيد دونك هذوما ماش ينجموا يحكيو مع الكومبوزون اللي عندها هاي سبيد. دونك كي نختاروا ستاندار معناتها لي تروا معناتها يبوف كومونيكي انتر او اللي هو الدي اس 1307 اللي عنده أقل مود. كيما تشوفوا هنا عندي 3 كارت أردوينو. دونك الليزون بيناتهم صارت أترافيغ البروتوكول اي دو سي. اللي شفنا جوست 2 كارت أردوينو معناتها الليزون بيناتهم بالار اكس تي اكس هذا فكركم اللي هو البروتوكول يو ارت. هنا بالبروتوكول اي دو سي دونك عندي ليني اس دي ا. دونك لي انفير هذيك هي الاس دي ا، لي اون بلون اللي هي الاس سي ار اللي هو سينيال دورلوج نتاعي، ولا نوا اون نوار سي كو هو الماس. هنا هاكم تشوفوا دونك انا عندي 3 كومبوزون كي كومونيك انتر او. نجي نشوفوا معناها اون بليس دو ديتاي. فوالا هنا عندي كارت اردوينو اونو. كارت اردوينو اونو بيان سور عندها لي بين قبل اللي شفنا ال1 وال0. ال1 وال0 هذوما بتاع لو ار تي اكس ال اكس ترانسميسيون ريسبشن. كيف عندها لي بور نتاع اي دو سي. دونك الكارت اردوينو اونو عندها 2 بير اي دو سي، عندها الA4 والA5. كتاب الكارت اردوينو اونو راه ما تلقاوش مكتوب عليها اس دي او اس ال نو. يدخلوا للداتا شيت نتاعها معناتها الدوكيمون تكنيك نتاعها معناتها الى انديك سي كو راهو الA4 كوريسبون او لينيو اس دي ا ليني تاع ترانسميسيون تاع دوني، والA5 هي هذيك اللي تاع لورلوج وين فما فريكونس دورلوج. كيف في الكارت اردوينو اونو فما 2 بين اللي هما مش محطوطين عليهم حتى انديس لا نيميرو لا شيء. هذوما زاده سي بور لا كومونيكاسيون اي دو سي. دونك سكي لو بلو اون او سي لو سي ال واللي تحته سي لو اس دي ا. Quand vous voyez ici معناها فما كومونيكاسيون ليزون مش معناتها ما بين 2 كارت يعني الكارت اردوينو مع 3 كومبوزون ديفيرون. هذوما 2 كارتور هذا سي ان اوتر سيستيم ديفيرون عليهم جنب كيما تشوفوا هنا. دونك جوست خرجت انا ليني اس دي ا وليني اس سي ال. دونك الA5 هي الاس سي ال والA4 هي الاس دي ا. عملت حطيتهم هنا وعملت كيما نقولوا هنا بارتاج نتاع الاس دي ا والاس سي ال. دونك في الاس سي ال نتاع الكارت الاولى بليتو الاس دي ا نتاع الكارت الاولى ربطتها بالاس دي هوني نحن برك. دونك فوالا الA4 دونك لي اون بلو خذيت الA4 نتاع الكارت الاولى اللي هو معناها الاس دي ا ليني تاع دوني ربطتها بالاس دي ا نتاع الكومبوزون هذايا. كيف ربطتها بالاس دي ا نتاع الكومبوزون هذايا كداخله في الاس دي ا كيف
اون بلو هذايا بالاس دي نتاع الكارت هذايا، معناها انفورماسيون كيفاش تبعث باش تمشي باللي على ليني زرقاء وبعد تتفرق لهنا. مثلا انا قلت له ابعث لي هذايا البي هاش دي 750 هذايا كان عنده ادريس اكس 0 اكس 07 جات انفورماسيون هذايا ادخل vers ليني اس دي ار. Et bien sûr, ligne SDA est synchronisée avec le ciel et en rouge. C'est le signal d'horloge. Qui fait naître le composant à l'adresse MTA. C'est pour faire la différence, mais bien clair. Ben, هنا باش نعطيكم اكزومبل نحب نوريكم معناها سيكو راهو الاي دو سي كيما قلت لكم المره الاولى راهو حل مشكل نتاع سيكو يبداو عندنا برشا دي بوس وكيما عندنا برشا دي بوس هنا يولي عندنا تاي كبير نتاع السيستم نتاعنا. كما تشوفوا هنا كارت اردوينو اونو مربوطه بان ال سي دي. ال سي دي 842 ولا 842. باهي ال سي دي نتاعنا كما تشوفوا قداش عندهم بين عنده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ابوبري 10 بين. كما تشوفوا هنا معناها الكابلاج اللي انورم. ايماجين معناها انتم هذه باش تركبوها باش تعطوها على بلاك اي سي اللي هي من هذايا باش تدخل بعضها. انا با مال دو فوا معناها جربت ركبت ال سي دي كيما هكا في بليزيور فيل عمر ما مشى لي من المره الاولى، معناها لازم تعمل برشا مشاكل بعد ساعتين باش يوصل يخدم لك وسافا. وهكاك ساعات يصير ان موفي كونتاكت ولا فيل يروح شويه يسكت ما يخدمش ولا يخرج انفورماسيون ما تفهمناش شنو. سكو جو كونساي انا هنا سي معناها كي باش تخدم بال سي دي ديما خذوا ال سي دي اي دو سي. ال سي دي هذا تلقاه هو بيدو اي دو سي من تالي تلقى فيه شنو زايد على ال سي دي نورمال سي كو من تالي تلقى فيه كي تقلبوا تلقى فيه ان موديول صغرون هكا في 4 بي لاصق فيه اللي هو فوالا. شوفوا الديفرونس كبيره برشا. هنا عندي 10 بين عندي 10 فيل دو كونيكسيون اوكي. هنا شوف عندي كان 4 فيل دو كونيكسيون هنا فوالا. عندي هذايا اس سي ار الاس دي ار دونك الاس سي ار مربوطه بال 5 الاس دي ار نتاع ال سي دي مربوطه بال 4 et bien sûr le VCC مربوطه بال 5 فولت تاع الكارت et le ماس مربوط بالماس تاع الكارت. Donc vous voyez ici معناها l'avantage بالحق نتاع الجيل اي دو سي ربحنا في برشا اسباس. Mais est-ce que ça va à ce niveau? Pas comme question. Concernant الاي دو سي حتى الUART. C'est حاجه الكل. اسألوا يا جماعة. سي بون. Ça va? برسمي سي لوبورتينيتي وجاميرة. وي. حلو الميكرو حتى حد يحشم. بون بالنسبه للريزلتا هذايا معناها هي الريزلتا كي باش نخدموا بالاي دو سي واللي فاتت هي قبلها باليو ار هكا ولا؟ اي صحيح. شو هنا سامحني لحظه برك. هنا راهو ما خدمتش باليو ار راهو هنا خدمت ديبور عاديين معناها خدمت ديبور نيميريك فوالا تشوف فيهم 2 3 4 5. هنا ما استعملت حتى بروتوكول دو كومونيكاسيون لا يو ار لا اي دو سي لا اس بي اي نو. هنا خدمت باللي بين عاديين معناها دي بين نيميريك فوالا. هنا شوف هنا خدمت بالبروتوكول اي دو سي. راهو فما دي كابتور تشريوهم حتى انا استعملت برشا دي كابتور. فما دي كابتور تاخذوهم دي كابتور ما فيهمش حتى معناها ما فيهمش الموديل اي دو سي تلقاه باغ اكزومبل في 10 فيل اوركو فما دي كابتور فيهم الموديول الاي دو سي اللي انتجري في وسطه. دونك هذاك ربحنا معناها في برشا وقت وبرشا معناتها في دي كونيكسيون خاطر انت كيف تعمل ان سيستيم تقرا حسابك راه مش عندك ما عندكش كم كابتور برك راه عندك بليزيور كابتور. كل ما تكثر لي فيل دي كونيكسيون كل معناها السيستيم تاعك باش يرزن باش يعمل لك اكثر مشاكل وتدخل معك. دونك ديما جو كونساي ديوتيليزي دي كابتور معناها كي اون دي موديول اي دو سي انتجري في وسطه. On pratique la communication à travers les adresses. معناتها تبعت انفورماسيون وتقبل à travers كل كابتور عنده الادريس نتاعو. الادريس نتاعو وين تلقاوها نتاع الكابتور تدخلوا للشيت نتاعو تحطوا الكابتور والريفيرونس نتاعو في جوجل يجيكم ان بي دي اف تيليشارجيوه تدخلوا تلقاو الادريس نتاع كل كابتور هذاك هي ادريس بار ديفو. بون فما دي كابتور تنجم تبدل في الادريس نتاعهم مي دونك تلقى عنده بار ديفو. Mais bien sûr, comme معناتها chaque comme أي بروتوكول لازم تعدوا بالترام دو دوني. كما تشوفوا هذه ترام دو دوني نتاع البروتوكول اي دو سي.
اللي معناها زاد لي فاسيل معناها كومبروندر ماهيش سهله برشا. نبداو بشويه بشويه. الترام تاع الدوني نتاع البروتوكول اي دو سي تتكون من زوج حاجات. أول حاجه عندنا نتاع المتر وعندنا نتاع الاسكلاف. نبداو بشويه. عندنا ستارت اب تاعنا كيما العاده. دونك اللي اون بلو سي ليتا امبوزي بار لو متر واللي اون فيولي هذايا سي ليتا امبوزي بار الاسكلاف. يقول قائل انا هنا كيفاش معناتها باش نعرف الديفيرونس ما بين اسكو الترام معناتها اسكو الترام هذايا هي ترام نتاع متر ولا اسكلاف. بون هنا خاطر لونهم لي بالكولور عرفت الفرق بيناتهم. دونك هنا عندك هما بيت هنا اللي هو ار دبليو وهنا مكتوب دبليو. كان فيتو ا زيرو سي لي تيغال ا زيرو سي كو لو متر دوا ترانسميتر. معناها هنا عندي هنا écriture. دونك لو متر دوا ترانسميتر un ou plusieurs octets de données à l'esclave. C'est que le maître va envoyer des informations vers l'esclave. Le maître قبل ما يبعث للاسكلاف كما قلت لكم ساعه يلزم يعرف الادريس. دونك هنا ساعه قبل كل شيء باش يبعث انفورماسيون يبعث معها الادريس. دونك هنا فما A6 A5 A4 A3 هذه هي الادريس. دونك قبل D7 D6 D5 D4 هي الدوني. دونك يبعث الادريس نتاع شكون يحب يبعث انفورماسيون. من بعد ما يبعث الادريس باش تجيه ACK. ACK شنو هي هذا؟ Après chaque bit, ACK valide égale à 0 par l'esclave, le maître peut continuer d'envoyer. ACK معناها هذا c'est l'acquittement. Voilà. Acquittement. هنا المتر بعث الادريس نتاع الديستنسيون نتاعو. انا اخترت ادريس 0x07 نمشي نلوج على الكابتور اللي هو الادريس نتاعو 0x07. كان سي بون لقاه الكابتور. دونك الاسكلاف باش يحط له 0 باش يرجع له 0 معناها سي بون اللي موجود اكيتمون 0 دونك سافا. سينون كان جاتو هنا 1 un bit هكذا سي كا ايكال 1 veut dire que l'esclave n'est pas validé la transmission. erreur. سي كو معناها الادريس هذيك ماهيش موجوده. باش يعمل تونتاتيف اخرى. ناخذوا في الكا نومينال معناها في الكا نورمال سي ايكال زيرو معناها الديستناسيون سافا لقاها الكابتور اللي يحب يبعث له ولا الكارت اللي يحب يبعث لها سافا لقاها. دونك يتعدى باش يبعث لي دوني نتاعو. فوالا شاد يبعث لي دوني نتاعو. ديكو كمل بعث لي دوني معناها سي بون الكابتور جاو السيستيم 2 معناها اللي قاعد يقبل جاو لي دوني كملوا يعمل اكيتمون زيرو معناها سي بون معناتها الانفورماسيون الاولى الترام الاولى سي بون راهي وصلتني. زيرو معناها عاود ابعث لي ترام اللي من بعدها. كان جاتو 1 هنا اش معناها معناها فما بروبليم فما ايرور. دونك لو ماتر يبقى رونفوي يا جماعه لانفورماسيون يعاود يبعث مره اخرى الانفورماسيون هذه يعاود يبعثها مره اخرى. دي كو يجي زيرو سافا يتعدى الانفورماسيون اللي من بعدها. انسي دي سويت في الاخر كي يكمل باش يعمل بيت دو ستوب. معناتها لو ماتر هنا يحط بيت دو ستوب سي بور انديكي او اسكلاف سي كو معناتها جي تيرميني لا ترانسميسيون سافا. هي في الكاد ديكريتور دو دوني خاطر عندنا دو كا. هذا الكاد دو لكتور باش نعرف كل شيء اسكو سافا هنا ولا لا. عندي لافورماسيون باش تبعث من متر فير اسكلاف. فوالا اسكو سافا à ce niveau ولا لا. جست عندي سؤال اللي وسام. اي بيان سور. وين انت قلت معنا اسكاف الاسكلاف كي باش تاخذ زيرو تحسب هذيك بيت دو باريتي ولا مش هي؟ لا هنا في شوف البيت دو باريتي نحكيو على بيت دو باريتي جوست في الوقت. بس ما فماش بيت دو باريتي نو. هنا الاكيتمون هذايا معناها سي ليكسكلاف معناها يبعثوا الماتر يحطوا زيرو معناها ما فما حتى مشكله تنجم تكمل. كيما نقولوا انديس باغ اكزومبل انت بعث لي انفورماسيون نقول لك بيان روسو. لكن كلمه بيان روسو هذيك هي لاكيتمون معناها راني وصلني كان قلت لك شيء معناها راه فما مشكله. هنا كيك سي بور انديكي او ماتر معناها اسكو سافا يجم يكمل يبعث ولا يعاود يبعث. كان الماتر جاتو زيرو من عند اسكلاف معناها سي بون يكمل يبعث على روحه ما حتى مشكله. كان جاتو 1 في الاكيتمون معناها راه الانفورماسيون ما وصلتنيش دونك ترسلوا يعاود يبعث الماتر مره اخرى. اسكو فهمتني ولا؟ اي سي بون عايش. اوكي ماشي كيستيون اخرى هنا يكون عنده اي كيستيون. سافا يا جماعة خاطر ديليكات شوية البارتي قبل ما نتعداو البارتي الأخرى.
أسامة البيت اللي قبل لاكيتمون هو البيت نتاع الريد والرايت، وقتاش تبدا رايت وقتاش تبدا ريد؟ جوست غنتعدى الديابو اللي من بعدها نفسر الكام تاع الليكتور ونقول لك اسكو معناها تا سيزي معناها الديفيرونس بيناتهم ولا لا. كان سبب فهمتها اوكي سينو تو نقول لك شنو الديفيرونس بيناتهم. اوكي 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 يس. دونك نتعداو البارتي الثانيه اللي هي كا دو ليكتور نتاع الدوني. الليكتور شفيه الليكتور هنا هنا l'état bon كيما العاده partie bleue هي l'état imposé par le maître و اللي en violet l'état imposé par l'esclave. نبداو لو بيت دو ار دبليو اللي هو هذايا. دونك هنا محطوطه فوالا قبل محطوطه دبليو دونك معناها ورايت دونك سي écriture تحط زيرو اور كو في الريد تحط 1 ميزا 1 lire une ou plusieurs données de l'esclave. معناها هنا c'est que le maître il va récupérer l'information من l'esclave. cherche information. Par exemple, il y a un indicateur il communique à travers l'I2C avec une carte Arduino. Le capteur aussi comme un casse, un capteur de température. Il y a les mesures et puis il y a une carte Arduino. Donc, une carte, le maître il va récupérer l'information avec le capteur. La température 37 degrés. مش يقرا هذيك تسمى l'opération تاع lecture. Parce que l'opération تاع l'écriture هو العكس معناها كما نقولوا احنا لو ماتر بعث سينيال للكابتور باش يقيس السخانه. ديك يقيس ويكمل سي بون انفورماسيون حضرت هذيك تسمى ليكتور معناتها باش يقرا من الكابتور. دونك هنا البيت هذايا كيما عاده كابيتو ا سي كو راهو عندنا كاد دو ليكتور نتاع دوني كابيتو ا زيرو راهو كاد ديكريتور. Donc, c'est toujours le maître qui va générer le signal d'horloge et c'est lui. Après le bit d'acquittement de l'adresse, on a bien sûr on a un acquittement au niveau donné, acquittement au niveau adresse. Alors l'acquittement au niveau adresse, c'est pour indiquer c'est que l'adresse est-ce que c'est صحيحة ولا مش صحيح. Donc si 0 معناها c'est que l'adresse صحيحة معناها القا الديستناسيون تاعو كان راهو الادريس هذيك ماهيش موجودة معناها الكابتور اللي لود عليه راه ماهوش موجود. نتعداو البارتي اللي من بعدها. Donc après le bit l'acquittement de l'adresse, c'est l'esclave qui va garder le contrôle de la ligne SDA. Voilà, donc l'esclave هو اللي باش ياخذ الرولي، هو اللي باش يبعث l'information. Donc garder le contrôle de la ligne SDA. Pour cela, le maître va placer sa propre sortie SDA au niveau haut pour permettre à l'esclave de prendre le contrôle de la ligne SDA. هنا كما قلت لكم في الدوسي عندي ligne SDA. جوست مرة الأولى برك هنا في الكام تاع الليكتور باش يقرا معناها الماتر هو ريزيرفا الليني اس دي ام تاعو باش يشرشي علاش ريزيرفيها باش يمشي يشرشي على الكابتور اللي باش يقرا منه ديك لقاه سي بون الماتر ينحي الريزيرفاسيون تاعو معناها الاس دي يولي ليبر يولي ديسكلاف يريزيرفي الليني هذيك علاش باش يريزيرفيها باش يبعث ليزانفورماسيون. دونك هذه هي البارتي هذيك شنو تبس يبعث ليزانفورماسيون. باغ اكزومبل هنا الانفورماسيون تاعي هي التمبيراتور température مثل 37 degrés باش تصير conversion en binaire bien sûr وكل هنا كل بيت باش ياخذ معناها اسكو 0 ولا 1 37 تحول en binaire وتبعث هذيك. Après que l'esclave a transmis les 8 bits نتاعو هنا عندي من 0 ل 7 donc عنده 8 bits c'est le maître cette fois-ci qui va générer un bit d'acquittement. Bien sûr هنا c'est que l'esclave كمل بعث للماتر يلزم الماتر يجاوبه اسكو يقول له اسكو سافا وصلتي لافورماسيون ولا لا معناتها بيان روسو ولا لا. فوالا لاكيتمون تاع الماتر هنا هي لاكيتمون اون بلو تاع الماتر ميزا زيرو معناتها سافا بيان روسو وصلتي لافورماسيون. دي كو اسكلاف تجي زيرو سافا معناتها الاسكلاف يعاود يبعث لا دوزيام انفورماسيون اللي من بعدها كان جاتو ان هنا لازم يتصل يعاود الترام هذا يعاود يبعثها مره اخرى. Si le maître désire lire des octets supplémentaires, il placera le bit d'acquittement à 0. Voilà. Donc, à 0. En revanche, si le maître décide que la lecture est terminée, voilà, la lecture c'est bon. Il placera le bit d'acquittement au niveau 1. L'acquittement est à 1, donc ça va. Donc, c'est bon, la communication, c'est bon. Cela ne correspond pas à une condition d'erreur, mais à une fin de transfert.
Voilà. Donc, l'équipement au final, A1, ça va, la communication. هذا في الكاد دو لكتور نتاع لي دوني بتاعنا. دونك هنا كيما تشوفوا الانفورماسيون هنا شوف هنا المتر خدم خدمتين معناها هنا بعث l'adresse باش يلوج على الكابتور وبعث سينيال فير لو كابتور بوركو هنا جوست معناتها الاسكلاف عطى لاكيتمون معناتها معناتها لافورماسيون اسكو سافا وصلت ولا بوركو في الليكتور لا هنا معناها صارت الترنونس سيكو المتر مشى معناتها حط يده على الاسكلاف اللي حاب يقرا منه اترافير لادريس بعد سايبه كليني اس دي ا هذيك ولا ليبر والاسكلاف هو اللي يحكي خاطر كما قلنا سي هاف دوبلكس معناها الاي دو سي ما يجمش المتر يبعث والاخر يرجع له في نفس الوقت نو هاف دوبلكس معناها تبعث سي بون تولي ليبر الاس دي ا ليني اس دي ا الاس دي ا اللي تولي ليبر بعد الاسكلاف يرجع لانفورماسيون ديك تولي ليبر ريزيرفيها للاس دي ا ce qui concerne la trame de données par lecture et écriture, le protocole de communication E2C. Est-ce que ça va à ce niveau là? وسام فما بارتي في البارتي نتاع ليكتور دو دوني لاكيتمون نتاع الماتر ماهوش باش يقول لك اسكو خلطت لي ولا لا لاكيتمون نتاع الماتر اللي هنا موجوده باش يقول لك اسكو نحب معناها الاسكلاف يزيد يبعث لي دوني اخرى والا لا هذاك علاش يقول لك يا 0 يا 1 باغ كونطخ في الكا نتاع ليكريتور لاكيتمون موجود جوست باش تشوف اسكو الدوني وصلت ولا لا هذيك الفرق معناها بارتي بين لاكيتمون فوالا سي سا وي ايناس تكتاش تعاود لهم الانفورماسيون هذه تعاوديزمون باهي مش باهي في البارتي كا ديكريتور باهي لاكيتمون اللي تعملوه جوست نعرفوا اسكو كتنجم تعاود ايناس عندك ولا عندك ان بروبليم دو كونيكسيون تنجم تعاود تسمعوا فيا هكايا سافا باهي لاكيتمون اللي في الكا ديكريتور نتاع البارتي الثانيه هو تابع لاكيتمون نتاع الاسكلاف تسمى بيت داكيتمون ديسكلاف لاكيتمون هذاك اش باش يعمل باش يقول لك اسكو الدوني وصلت للاسكلاف ولا لا دونك يحط 0 ولا 1 كاني 0 راه وصل كاني 1 راهي ايرور باهي باغ كونطخ في البارتي ليكتور لاكيتمون هو يتسمى بيت داكيتمون اللي تابع الماتر مش الاسكلاف ولا لاكيتمون هذاك موجود باش يقول للماتر للاسكلاف اسكو نحبك تزيدني دي دوني اخرين والا لا كاني 0 زيدني دي دوني اخرين كاني 1 لا ناقص سي بون ما عادش تزيدني حتى دوني ماهوش الان ماهوش ايرور معناه اي فوالا الان اي هذا هو الفرق اي دونك الان دونك هنا معناها كي كان جاتو 1 سافا معناها اعمل ستوب سي بون اي دونك il passera le bit d'acquittement au niveau 1 mais voilà si le maître décide que la lecture est terminée, donc il placera le bit d'acquittement au niveau 1. Oui, comme Inès. Dans le cas de lecture, 15-0, معناها كيزيد ابعث لي دي دوني سوبليمونتير لي دوني اللي عندك الاخرين. كان جاتو 1 معناها سافا نعمل ستوب. Voilà, كيما قلت لكم l'information. En revanche, si le maître décide que la lecture est terminée, donc il placera le bit d'acquittement au niveau 1. Ça va, stop. Donc la communication est terminée. Merci Inès. Mahdi, لا rien vous avez levé la main. جوست حبيت معناها الديفيرونس اللي في شويه الاس دي عند الاسكلاف في الليكتور دوني. Voilà, صحيح. كيما تشوف هنا فوالا. دونك هنا كيما قلت انت دونك هنا فوالا دونك سواء في الريشيرش تاع الادريس ولا في l'écriture هنا الماتر دونك جوست l'esclave معناتها جوست يرجع acquittement alors que هنا الماتر il va préciser شكون باش معناتها شكون باش يختار دونك il va معناها envoyer l'adresse لديستيناسيون معينه et après s'il لقى l'adresse معناتها السيد اللي باش يقبل من عنده صافا دونك هنا l'esclave معناتها يبخون لو relais واش يدير بحث على ليني الاس دي ام تاعو فهمت وي ماشي كيستيون اخرى هنا صافا
حتى في الchat ما فما شيء، دونك نجمو نكملو. اوكي. دونك هنا باش نتعداو للتروازيام بروتوكول الاس بي اي سيريال بريفيرال انترفيس. الاس بي اي هو كيما قلنا se caractérise par la communication série بالطبيعة les protocoles notamment protocole avec les plus de communication les systèmes embarqués de communication série. Aussi il se caractérise par la communication full texte donc réception où l'on voit d'une façon simultanée. Et les 5 ans كما اللي دوسي عنده سينيال d'horloge هو اللي باش يتحكم فيه. par contre عنده 4 فيل مش كيما الاخرين عنده 3 فيل. الكاتر فيل عنده الاس سي ال كا اللي هو سينيال دورلوج فوالا الاس سي ال اللي عند الاي دو سي. عنده الموزي الميزو والاس اس. الموزي هو الماستر اوت سليف ان، الميزو ماستر ان سليف اوت تنشوفوه اون ديتاي. والاس اس هذايا احنا قلنا في الاي دو سي بون ما كنتش اس بي اي كيف يجم يعمل كوميونيكاسيون مع بليزيور كومبوزون اخرين. في الاي دو سي il sélectionne le composant X ou Y, c'est à travers l'adresse. Or que le SPI, c'est à travers le pin, le cheaper select. Attends, je vous en détail. Donc, le SPI, généralement, est utilisé pour la communication intercomposant. C'est un système. Par exemple, je vais faire une communication avec un processeur ou mémoire que ce soit flash et EEPROM. ولا كما تشوفوا هنا معناها في سيستم انترن. اور في دو سي نو سي كوميونيكاسيون اكسترن عملت معناتها ما بين كارت وكارت، ما بين كارت اي كابتور. اس بي اي بالعكس معناتها في الكوميونيكاسيون تلقاه على الانترن تاع السيستم. تاع عندي انا كارت اردوينو في وسط كارت اردوينو الليزون ما بين الفلاش ميموري والبروسيسور. كيفاش صار؟ تنجم تصير اترافير لو بروتوكول هذا اس بي اي خاطر اللي رابيد. C'est pour ça معناها نستعملوه في الكوميونيكاسيون انتر كومبوزون. علاش؟ على خاطر باغ اكزومبل ديما البروسيسور يلزمو معناتها بور كو معناها لو سيستيم سوا رابيد يلزم لي بوس انترن تاع السيستيم ولي ميموار انترن تاع السيستيم يجاوبوا معناتها يجاوبوا بفاسون تري رابيد. فماش طون داتونت لازم يكونش مش موجود ما بين البروسيسور ولا لي ميموار باش يجيب منهم باش يعمل tout ce qui est calcul باش يجيب منهم les informations. Donc c'est pour ça عملنا l'SPI. دونك هذا هو الSPI معناتها عنده كاتر فيل الموزي الميزو. دونك الموزي هو الماستر اوت سليف انبوت c'est-à-dire que l'information باش تخرج من الموزي فوالا. الميزو العكس معناها ماستر ان سليف اوت. دونك هذا الSPI هذا الماستر نتاعي هذا سليف. دونك هنا لو ميتر va envoyer l'information vers le slave. Donc le maître va envoyer l'information باش تخرج من الماستر. دونك ماستر اوت السليف باش يرجع انفورماسيون معناها الماستر يولي ان فوالا الماستر يولي ان والسليف يولي اوت هو باش يرجع انفورماسيون. عندي هذا الاس اس بس عندنا كل شيء. le SLK est configuré par le maître. oui ديما السينيال d'horloge هو configuré par le maître اللي هو باش يتحكم بالسيركوي نتاعو. وكي نحكيو على configuration تاع سينيال d'horloge في الSPI نحكيو على 3 بارامتر. عندنا الفريكونس d'horloge، عندنا البولاريتي تاع l'horloge وعندنا لا فاز d'horloge. هنا في الSPI عندنا 4 مود نقولوا les 4 modes de prise en compte des données de la liaison SPI. Donc l'SPI fonctionne sous 4 modes. Dans le mode 0, le mode 1, le mode 2, le mode 3. Le mode 0, c'est que bon, on a deux paramètres. On a polarisation, voilà, ou phase. La polarisation, je connais la polarisation, la signal d'horloge. C'est que le signal MTI, est-ce que les high ou est-ce que c'est négatif? Polarisation est égale à 0. C'est que le signal MTI est à la faux, le positif. Dès que tu as le signal à la faux, c'est que CP ou L sont à 0. Voilà, 0. Avec la polarisation 0. Et tu as le signal l'axe. Voilà, donc la polarisation est à 1.
عندي البارامتر الاخر هو الفاز. تقولوا فاز زيرو، شو معناها فاز زيرو؟ معناها عندي فرا مونطون، معناتها لانفورماسيون باش تبعث لي دي كو يجي معناتها يصير الفرا مونطون تاع سينيال دورلوج. يبدا عندي الفاز 1 سي كو في الفرون ديسوندون، معناها بعد ما يكمل اكيد البريود هذيك نتاع الهورلوج، بعد ما تكمل وقت الانفورماسيون تتبعث، مش وقت تبدا، مش وقت تبدا البريود، وقت تكمل. دونك فما دي فازاج معناها بين تبعثهم. كيف راه في المود 2 في المود 3. في المود 2 الفاز ايكال à 0 سي كو هنا فوالا هنا. Phase égale à 1, c'est que fait deuxième phase. Voilà. Donc, phase 0, première phase, une phase égale à 1, deuxième phase. Le motif fini. Donc, les 4 modes de la communication SPI. Bon, ça y est, disons, un peu délicat, mais باش نفهموا هذا لازم تفهموا عرفت كل توسكي معناتها تشوفوا شي يقول لي كرونوغرام كيفاش تعملوا ترسموا الكرونوغرام وحدكم، يعني ترسموا الليني تاع لي دوني ويعطيكم ليني تاع الهورلوج ويعطيك لي بيت وانتم ترسموا وحدكم لي دوني نتاعكم. عملتوا الحكايه هذه قبل تنجموا تفهموني هنا، سينو باش تحسوها ان بو فلو، مي ان شاء الله معناها نفسروها في اوتر سيسيون. اسكو هنا سافا ولا لا؟ Hello. اي سافا. Ok. هما les 4 modes نتاع السبيال. نتحداو les avantages et les inconvénients نتاع السبيال. أول avantage نتاع السبيال c'est que des bits assez importants par rapport à I2C. Oui, bien sûr c'est important خاطر السبيال كما قلنا يعمل connexion intercarte معناها في ما بين بروسيسور وميموار ودونك تستحق بروسيسور تستحق الرابيديتي نتاع باش تاكسيدي لانفورماسيون، لازم يكون l'accès لانفورماسيون لازم يكون رابيد برشا باش السيستم تاعنا يكون رابيد وخاطر فما تو سكي كالكول وكل. كيف فليكسيبيليتي دو نومبر دو بيت ا ترانسميتر في الاس بي اي معناها عندي الشوا في نومبر دو بيت ا ترانسميتر، نجم نبعث 5 7 جوسكا 11 في بالي، من 5 جوسكا 11 بيت نجم نبعث. و simplicité de l'interface matérielle. Donc c'est-à-dire n'est pas معناها difficile باش تعمل liaison مع SPI، مش معقدة برشا الحكاية. مثل لي دو سي شنو ديفيسيل فيها سي كو عندك ادريس لازم تعرف تشرشي الادريس نتاع الكومبوزون اكس و اي باش تنجم تحكي معاه. Les inconvénients, donc aucun adressage possible, donc il faut une ligne de sélection par esclave. Ligne de sélection هذه نحكي لكم عليها. نرجع هي الاس اس هي ليني دو سيليكسيون كما قلت لكم في اي 2 سي معناها il s'adresse للديستناتير نتاعو سي ترافير الادريس. اوركو في الاس بي اي ما عندناش ادريس، ما عندناش نسخه ادريساج. اما الاس اس هذه اللي هي اكتيفي او نيفو با. باهي نعرفش جوست نشوف اسمهم عندي سلايد فيها بليزيور كومبوزون ولا هذيك نخليوها البوان هذيك تنجيها. باهي le protocole n'a pas d'acquittement. Donc le maître peut parler dans le vide sans le savoir. هنا كما نقولوا الماître بعث للاسكلاف انفورماسيون. الاسكلاف ما قالش للماître اسكو الانفورماسيون وصلت لي ولا ما فهمناش في النوسيون تاع الاكيتمون. دونك يجب الماître يقعد يحكي dans le vide. Il s'utilise que sur des courtes distances contrairement au protocole RS-232. هنا بنستعملوه كان في دي courte distance كما قلت لكم في وسط كارتا ما بين بروسيسور وميموار معناها ديستانس سي على معناها نعرفش انا مليمتر. في الوقت هنا كي قلنا معناتها سي كونترير بارابور او بروتوكول RS-232 يحكي على البروتوكول UART. الافونتاج تاع البروتوكول UART بارابور الاس بي اي سي كو معناها نجمو نعملو كومونيكاسيون هكا ان بو بلو معناها لونغ بارابور الاس بي اي، نجمو نحكيو على ليشيل دي سنتيمتر. نحاول نتفيل نعرفش انا في طوله 10 سنتيمتر ولا 5 سنتيمتر بارابور الاس بي اي سي امبوسيبل كومونيكاسيون تسلكش. هذه سي بارابور الاس بي اي. باهي نرجع للبوان هذايا. عندي اس اس اللي هو تيب سيلكتيف، سي لو ماستر mais à travers le SS il va sélectionner quel slave
il va envoyer quel slave اللي باش يبعث له l'information. هنا معناتها imagine عندي plusieurs slave هنا. Donc عندي par exemple slave هذا عنده اس هنا. Donc هنا باش تعمل هاك. Voilà. كيف عندي برشا اخرين عندي 3 4. Par exemple هنا الاس اس هنا ندير خدات 00. بعث معناتها 00 يفهم سيكو باش يمشي للسليف هذايا اللي هو هذايا باغ اكزومبل. كان حطيت انا هنا في الاس اس 01 باش يفهم باش يمشي لهذايا هذايا فيه 01 كونفيغوري من داخل 01. سي باغ اكزومبل عندي واحد اخر هنا عندي واحد اخر هذايا اس اس وانا بعثت مثال 02. فوالا دونك اوتوماتيكمون باش يعرف باش يحكي مع سليف هذايا. دونك سي ترافيغ تشيب سيليكت هو يبقى سيليكسيوني معناتها السليف اللي باش يحكي معاها. اللي هي كما نقولوا معناها ني با فريمون براتيك مي على هذاك ما يستعملوه معناتها من الكوميونيكاسيون تاع الاس بي اي ما تصيرش في ما بين كارت وكارت خاطر هكاك باش يكثروا لي فيل. كل ما تزيد سليف كل ما تزيد كومبوزون باش تزيد فيل معاه فيل اللي هو معناها كابل معاه. دونك هنا شويه انكومبرومون تاع دي فيل. Donc c'est pour ça que nous avons juste intercircuit. C'est ce qui concerne l'SPI. Est-ce que je connais des questions sur la partie هذيا؟ C'est bon. باهي. احنا تو بعد ان شاء الله في الاخر نعملوا بتيت ريكاب نرجع نعاودوهم الكل تاك تاك معناها نعملوا دي غون بوان. نتعداو لو ديرني بروتوكول اللي هو الكان كنترولر اريا نتورك. دونك هنا في البروتوكول هذايا باش نحكيو فيه بروفيسيونيل برشا. البروتوكول هذايا بيان سور عنده كوميونيكاسيون سيري اللي هاف دوبلكس مش فول دوبلكس asynchrone. Donc هنا معناتها سانكرونيزي مع سينال دورلوج وعنده دو فيل هنا. دونك عنده فيل عنده الكان لو والكان هاي. بون جوست التصويره هذيك قديمه سامحوني ما بداتهاش. هنا باش نحكي اون جينيرال على البوسكان مش نحكي اون ديتاي خاطر باغ اكزومبل مش نحكي على البيراميد دوني نتاعو خاطر اللي معناتها ان بو كومبلكس هكا كومبليكي. دونك على المره الجايه نعملوا على سيسيون وحده هذايا في برشا دي انفورماسيون. الابليكاسيون دو بوسكان هنا نستعملوه في المود بروفيسيونيل برشا. باغ اكزومبل المود ميديكال تو سكي نعرفش سيرتو في الاوتوموبيل نستعملو برشا في الايرونوتيك les cliniques, etc. Le CAN est un véritable réseau qui respecte le modèle OSI. Donc, le CAN, donc, il fonctionne selon les 7 couches d'un modèle OSI, les couches physiques, les couches réseau, les données, l'application, etc. Le CAN aussi supporte des systèmes en réel avec un haut niveau de fiabilité. Le bus CAN, donc, il fait des systèmes temps réel, avec les autos, les avions. Donc, on a à la Buscan, on a un temps de réponse vraiment qui est extraordinaire. Avec un haut niveau de fiabilité. Un haut niveau de fiabilité, معناها que perte تاع les données ولا الكوليزيون تاع les données ما فماش. خاطر كي تشوفي تصير perte صغيرة معناتها تنجم تأثر ميم حتى على حياة تاع عبد معناها. باهي. كيما ليكزومبل تشوفوا هنا. تشوف الافونتاج تاع البوسكان. قبل لك راهب bon, par exemple les options, les ordinateurs de bord, avec les systèmes de freinage, le contrôle de tout ce qui est dans le caractère de كل هنا يعملوا معناتها كل فيل يعملوا وحده وكلهم هذوما لي كومبوزون. Les composants هذوما الكل sont reliés à un calculateur comme un calculateur في calculateur automobile. اللي هو معناتها يعمل الراسمبلاج نتاع لي كومبوزون هذوما الكل. دي كو تصير سينيال الكل هو معناتها il va avertir الكونديكتور اسكو فما حكايه ولا لا ولا هو il va agir معناتها اوتوماتيكمون على نعرفش انا باغ اكزومبل سي لو كونديكتور معناتها il va freiner
السينيال هذاك تاع الفريناج باش يتعدى الكالكولاتور والكالكولاتور يمشي يعطي اوردر للسيستم دو فريناج باش يفرين في الكلاب جديده. بون في البوسكان كيما تشوفوا لا في بلو سامبل هنا على الاخر معناها عندي جوست دو في البان لو والبان هاي سي اترافير معناها ليكيل باش رونفوا والريسبسيون تاع لي دوني. هنا علاش في الكلاب نحكيو عن كان بويسك باغ اكزومبل لو كونديكتور هنا مثل عنده اوبستاكل قدامه بيان سور يبغى فريني. دونك هنا نستحقوا ان بروتوكول كي معناها فريمون تري رابيد. دونك نحكيو على طون ريال. تصور معناها ينزل فران ويجاوب بعد دقيقة معناتها اللي قدر يصير اكسيدون ولا حكاية. بوغ سا معناها الكريتير نتاع الطون ريال والستابيليتي لازم يكون موجود. دونك على هذاك الكان كيما قلت لكم نلقاوه في الموند بروفيسيونيل برشا. هذا en ce qui concerne le bus كان. شكون عنده كيستيون في البارتي هذيا؟ صحيح البوس كان ما حكيتش عليه اون ديتاي. علاش؟ على خاطر فيه برشا دي ديتاي سيرتو في الاونيفو تاع الدوني نتاعو كتحب نوريها لكم نفسرها لكم اما سي ان بو كومبليكي معناها سي بور سا معناها ما حبيتش نكثر عليكم برشا. شكون عنده ما نعرفش انا هكا اي كيستيون في البوس كان قبل ما نبداو نعملو ريكاب على كل شيء. فما البارتي كان هاي وكان لو أسامة كان تاع طون دو ريبونس باغ اكزومبل مع الإغباق وكل شيء. البارتي هذيك ما فسرتيش. اي فوالا هذيك انا ما حطيتهاش اكسبري خاطر كي باش نفسرها لازم نحكي على لازم نفسر ترام دوني كلها. باهي اوكي دونك ان شاء الله هذيك في سيسيون اخرى نحكيو عليها اون بليس دو ديتاي. اوكي تاخذ برشا وقت. هذه كونسيرون لو بوستان نعملوا ريكاب يا جماعه. عنده كيستيون في الشات أسامة قبل. بيان سور Can you check it? اوكي الفان هو كل اي دو سي اما يمشي على فريكونس كوير. وي على كومبوزون كل بون الكان ماهوش كيما الاي دو سي جوست كوم الاي دو سي خاطرو لا ماهوش كيما الاي دو سي. علاش ماهوش كيما الاي دو سي؟ خاطر ما عندناش نوسيون تاع توسكي ادريساج. الوحيد يخدم لي زادريس هو الاي دو سي الاخرين ما يخدموش بلي زادريس. الكان عنده كيما نقولوا برانسيب اخر جمله وي يخدم على فريكونس قويه على كومبوزون كل وي. دونك نحكيو على طون ريال. اي فوالا اي عنده متر واحد. اي كيما مثل الكهرباء احنا عندنا فيها متر. الكهرباء مثال فيها الكهرباء مثال عندنا فيها سيستم دو فريناج الكليماتيزور الراديو ما عرفش انا الميغ نتاعها. المتر الوحيد نتاعهم هو الكالكولاتور اللي يقص الكهرباء. الكهرباء من الداخل توجد فيهم كالكولاتور معناتها يبدا في شكل كاري كيما كارتا هي اللي وين يصير الراسمبلاج نتاع لي كومبوزون الكل يصيروا غاديك. الكالكولاتور هذاك هو ديجا فيها بروغرام مصبوب معناتها بروغرام عامل الكونستركتور يجي ديجا بروغرامي حاضر. دايوغ تويكا ولاو معناها باش يزيدوا من حتى في البويسونس نتاع الكهرباء من غير ما يمشيو يعملوا موديفيكاسيون. ما عرفتش انا يبدل الموتور ولا اي حكايه نو يمشي يعمل بروغراماسيون يجبد الكالكولاتور هذاك ويعاود يدخل بروغرام اخر ديتيل سورت الكهرباء تولي بلو بويسونت. ما عرفتش كان شفتهم في فيديو بيبليسيتي ولا حاجه يقول لك نزيدوا الكهرباء ما عرفتش انا 10 شوفو ولا ما عرفتش قداش. دونك سي ترافيغ لي كالكولاتور هذوك. سامحني أسامة كان محتاج يحس معناها أنا جست نحكي معناها هو مش كيما الإي دو سي مثلا كي أنا عندي كومبوزون الإي دو سي مثلا كي يبدا عندي كومبوزون يمشي معناها على فريكونس با دونك لازمني أنا نمشي معناها يكون أدابتي مع الفريكونس هذاك باش يكون فهمتك. معناها في الكان باش يكون عكس معناها لازم كل كومبوزون يكون نفس الفريكونس معناها باش يكون التريتمون نفس. فوالا صحيح اي نفس الكومبوزون يكونوا معناها يكونوا معناها عندهم نفس فوالا عندهم نفس الفريكونس الكومبوزون كل
هو دايوغ راهو معناها ديما البوسكان هذا معناتها ليوتيليزاسيون تاع الكان تلقاه في وسط السيستم معناها ماكش تلقى انت باش نفسرك ماكش تلقى معناتها سيستم اكسترن جاي من كونستركتور معين وسيستم الاخر جاي من كونستركتور معين وفما لي معناتها تعمل ليزون بيناتهم هنا معناها فما كيما نقولوا دي ستاندار في البوسكان راهو يتبعوهم معناتها بور افوار كومونيكاسيون معناتها كومونيكاسيون كيفاش نقولوا معناها تاع الجماعه الكل ميم فريكونسي يستعملوا مش كيما نعرفش انا شفناها في ولا شفناها في الاي دو سي دونك يختار اقل مود باش يجي يخدم بها نو هنا في البوسكان كيما قلت انت راهو كلهم عندهم ميم فريكونس يخدم عليها bon, comme information, c'est que comme information à rectifier, peut-être comme aller, c'est que la Fulcan a la possibilité d'avoir plusieurs mètres, oui. Ou Fulbuscan aussi, تنجم تعمل connexion jusqu'à 127 nœuds. On a 127 équipements, تنجم تربطهم max 127 équipements. تنجم تربطهم بعض بوسكان أكثر يولي ما عادش نحكيو على fiabilité ما عادش نحكيو على temps réel. بون مثال في الكراهب البوس كان انترن بتاعهم راهو معناها مش هو بيدو الفيتيس تاع الترانسميسيون تاعو مش هو بيدو نتاع كيما نقولوا نتاع المرسيدس ولا نتاع البي ام هنا شاف كونستركتور هو معناتها يديفيني الفيتيس اللي باش يستعمل الفيتيس تاع الترانسميسيون تاع لي دوني اللي فوز الكهرباء شاف كونستركتور وعنده كيما نقولوا الفيش نتاعو كل شيء معناها يعمل حاجه للروحو سبيسيفيك للروحو نعملوا ذيك صغرونا على شغلنا الكل دونك يا جماعة شفنا البروتوكول يوارت شفنا بعض البروتوكول اي دو سي شفنا البروتوكول اس بي اي وشفنا البوس كان هذاك توا انتوما معناها فيت في شكون يعطيني لي كاركترستيك نتاع اليوارت شنو شديتو من اليوارت لا كل واحد يقول لي جوست يقول لي شنو هو التيب نتاع الكومونيكاسيون معناها اسكي سيري ولا باراليل اسكي سينكرون ولا اسينكرون قداش فيه من فيل دو كونيكسيون قداش فيه فوالا و اسكو لا كومونيكاسيون الي فول دوبلكس ولا هاف دوبلكس 4 حاجات هذوما اسكي ابو معناها باش تحكيو اللي عنده ريبونس يقول يا جماعة يحلو في الميكروويف شوي حرف دوبلكس ويخدم على ويت بيت واسنكرون هالف دوبلكس يخدم على ويت بيت اسنكرون نو أصل اسنكرون وي يخدم على 8 بيت وي مي لي فول دوبلكس علاش فول دوبلكس خاطر هنا أغزر عنده ليني تاع ترانسميسيون وحدها وليني تاع ريسبسيون وحدها او بلوجيك مثل ايه أغزر مش نعطيك حاجه تدمر بها نعطيك تجميله كيما نقولوا تدمر بها باش تعرف اسكو البروتوكول هذاك يخدم فول دوبلكس ولا هاف دوبلكس شفت مثل ليني وحدها تاع ترانسميسيون دوني كيما الاي دو سي هنا هذه انا ديما قبل كنت نبيع فيها دونك نقمر هكا فوالا الاي دو سي اني اللي نبعث عليه لي دوني مش الاس دي هكا ولا اي فوالا نجيك نرجع لك هنا الاس دي ما تحسبوش احسبوا مش موجود خاطر ماهوش نتاع دوني الاس دي هنا علاش قلنا سيكور اي دو سي هاف دوبلكس تصور انت الميتر يبعث فيها انفورماسيون على ليني زرق والكومبوزون 5 هذا الاكسكلاف بعث انفورماسيون على ليني زرق هنا الميساج نتاع الميتر والاكسكلاف هنا باش يصطوا في بعض معناها هنا باش يصير كوليزيون باش يصير ايرور هنا لي انفورماسيون باش يدخلوا بعض دونك هنا فول دوبلكس ما نجموش نطبقوه هنا دونك الاي دو سي اللي هاف دوبلكس معناتها الميتر يبحث يكمل ومن بعد ياخذ يعاود يبعث هذاك يبدا عندنا ليني برك نتاع دوني معناها ليني برك نتاع انفوا وريسبسيون تاع دوني دونك جينيرالمون ديما تلقاها الدوبلكس بروتوكول هذاك بركو في اليوارت قلنا في الفول دوبلكس علاش على خاطر عندنا ترانسميسيون وحدها فوالا والريسبسيون وحدها
معناها انا كان هذا باش يبعث لهذا ما يقلقوش، يبعث وهذا يجم يبعث في نفس الوقت، خاطر كل واحده باش تمشي على ليني وحدها جنبها. فوالا كيما هنا. فوالا هنا ما صارش قلق، هنا في كل واحده باش تمشي على ليني وحدها على روح، كل واحده معناتها في فوا وحدها، في اوتوروت وحدها. ديزون كان جات واحده برك لا تولي هارد دوبلكس، دونك هنا الوقت لازم نطبقوا عليه، نقولوا عليه معناها لي فول دوبلكس. تويك شكون يعمل لي هكا ريكاب صغير على لي دوسي. هاي يا جماعه لي دوسي ديجا معناتها فما ريبونس قلت لكم عليها تو في الترمير هذا. سانكرون وهارف ديبلكس و يخدم سيري. يعطيك صح، سانكرون هارد دوبلكس يعطيك صح. فوالا وي اس دي او اس اي صحيح، اس دي او اس اي. هذا هو كونسيرنون البروتوكول اي دو سي. الاس بي اي تو هاي شكون مازال اللي يفكر الاس بي اي؟ سانكرون وهارف ديبلكس وسيري زاد. سانكرون سيري وي فول دوبلكس. فول دوبلكس صحيح، فول دوبلكس على خاطر عنده كيما قلت لك تاع ترانسميسيون وحدها تاع ريسبسيون وحدها. فهمت الفازه كيفاش؟ جات عندك ليني برك كل هارد دوبلكس، ما عندك دو ليني معناتها كي باش يبعث ويقبل في نفس الوقت ما يقلقوش، كل واحده باش تمشي على فيل وحدها. معناها سيرتو في حكايه الفول دوبلكس والهارد دوبلكس، انا قبل كنت نغلط فيهم شويه، من بعد بالتدميره هذيا سافا. يبداو عندك دو ليني ريسبسيون، نعاود نقول كي يبدا عندك دو ليني ريسبسيون وحدها ولونفوا وحده، دونك سي فول دوبلكس. كي تبدا عندك ليني واحده برك تاع دوني وخليك معناها ليني هذيك باش يبعث ويقبل، دونك تقول هاف دوبلكس. فول دوبلكس على خاطر امبوسيبل تصير باش يبعث ويقبل في نفس الوقت على نفس الليني، لا باش يصير معناها واحد كوليزيون تاع لي دوني هذيك. اسكو الانفورماسيون هذيا سافا ولا لا؟ اي سي بون، جوست مربوطه باللي نومبر ديال لين، معناها كاين ريسبسيون والاخرى واللي باش تبعث نفس معناها نفس اللين، دونك باش يكون هاف ديبلكس، كان كل ليني وحده دونك شو اللي فول. تري بيان وي هكاك بالضبط. باهي هنا سكي كونسيرنون اس بي اي. بون البوس كان ما حكيناش عليه برشا، مي معناتها il se caractérise par عنده فيابيليتي au temps réel. وأنا قلت لكم نستعملوه في توسكي معناها أكثر في الموند بروفيسيونيل برشا، بون في الأوتوموبيل تو جدد، وفي سيرتو في الدومين تاع الافياسيون. في الافياسيون avec لي سيستيم دو جي بي اس نتاعها، خاطر البيلوت نتاع الطيارة جوست راهو يسوق الطيارة وقت اللي يطلع معناها ولا يمشي بشهر، من بعد يحط أوتو بيلوت فوق. الأوتو بيلوت باش يخدم معناتها il va معناتها tourner à gauche ولا à droite l'avion, c'est en fonction les coordonnées اللي يقوم من الجي بي اس معناتها من لي سيستيم امباركي اللي قاعدين يقيسوا في توسكي لوكاليزاسيون ولي كوردوني نتاع الطيارة. هكا معناها لي كوردوني هذوك الاكسيون اللي باش تصير معناها الطيارة باش تدور معناتها اسكو va tourner à gauche ou bien à droite, c'est à travers le bus كان معناها هاك الانفورماسيون ولا السينال اللي تبعث من السيستم امباركي فير لو موتور تاع الطياره، اسكو الموتور اليمين ولا الموتور اليسار، دونك الكومونيكاسيون بين السيستم امباركي وكل كالكول هذاك الكل سي ترافيغ البوس كان، خاطر معناتها باش يستعملوا لي بروتوكول الاخرين سي امبوسيبل، خاطر معناتها صحيح سون رابيد مي سون با طون ريال، فما ديما طون فما ديما روتار، خاطر كان روتار كبير برشا. باهي هنا سي كي كونسيرن معناها البروتوكول دو كومونيكاسيون. Ça va. Donc, merci pour votre attention. Si vous avez des questions, des remarques, je suis là. يعطيك الصحة أسامة. بون يا جماعة هوني نكونوا وصلنا لآخر السيسيون، كان ما عندكمش
d'autres questions. ما نحبش نقول لكم سامحونا خاطر طولنا عليكم، خاطر نتصور اي واحد حاضر باش تكونوا فما فالور اجوتي وحاجه جديده تزيدت له، كو سوا تفكر حاجات ديجا يعرفهم والا تعلم سكيلز جدد. دونك مرحبا بكم محذينا، يعطيكم الصحه خاطركم حاضرين. ديجا ريت دوطخ اس بي معانا جماعه، زاد نجوز جدد ماهمش تتواجو كالميكرو اسامه عايشك. نخلي لكم اللينك نتاع الباج فيسبوك نتاع الراس باش تبقاو ابديتد كان فما سيسيون جديده. مرحبا بكم معنا، كان تحبوا تحكيوا حاجه تسالوا اللي تحبوا يوفي. باهي بون صحيح طولنا شويه، مي معناتها جيسي لو ماكسيموم انه معناتها نعمل ريزومي تو سكي بروتوكول سيرتو او نيفو معناها الترام نتاع لي دوني، خاطر بالحق نجم ندخل في لي ديتاي برشا هكاك نضربوا 5 سوايع ما نكملوهمش. اي دو بلوس اي واحد عنده كيستيون ابروبو معناتها لي بروتوكول اللي شفناه ولا ابروبو معناها اي حاجه اخرى، فو بوفي مو كونتاكتي في اي وقت. مرحبا بكم الكل.